السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم لديهم تساؤل عن الانتخابات الرئاسية الأمريكية ومستقبل الهجرة إلى أمريكا. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن التساؤل المهم المطروح في حالة فاز دونالد ترامب بالرئاسة الأمريكية، بالطبع نظرته ومخططاته المستقبلية عن الهجرة الشرعية والغير الشرعية إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أولا نبدأ بالتفصيل عن الانتخابات الرئاسية الأمريكية. هنا نؤكد لا زالت مستمرة الصراع والتنافس بين الجمهوريين بقيادة ترامب والديمقراطيين بقيادة كامالا هاريس، ولحد الآن لا زال هناك تقدم واضح بين المرشحة للرئاسة هاريس والمرشح للرئاسة ترامب. وللتأكيد التقدم لا زال لهاريس بنقاط قليلة، ولكن هذه النقاط القليلة هي بين المد والجزر، وبحكم أنه هناك تضارب الأنباء هنا وهناك عن أن إمكانية الفوز بالرئاسة قد تصب لصالح هاريس. هذا لحد الآن ساري وجاري بالولايات المتحدة الأمريكية، وأكيد هاريس تؤكد على سياستها المستقبلية في حالة فازت بالرئاسة الأمريكية. بالطبع هناك أشياء مهمة سوف تقوم بتدبير شؤونها لصالح الولايات المتحدة الأمريكية في حالة فازت، سواء داخليا وخارجيا. بالطبع كامالا هاريس المترشحة للرئاسة عن الحزب الديمقراطي والمترشح عن الحزب الجمهوري دونالد ترامب هم في تنقل دائم من ولاية لأخرى لأجل إقناع المواطن الأمريكي والمهاجر بكل ما هو مهم يتعلق بمستقبل الحياة والمعيشة بالولايات المتحدة الأمريكية. وهناك أخذ ورد بين المنتخبين سواء الأمريكيين والمهاجرون من أجناس مختلفة عن من هو الحزب الذي سوف يفوز برئاسة البيت الأبيض. لهذا التركيز من طرف هاريس هو إقناع المهاجرين العرب الذين يحق لهم التصويت. بالطبع هنا سبق أننا وضحنا ليس كل من هو مقيم بالولايات المتحدة من المهاجرين العرب وغيرهم من الجنسيات أن يقوموا بالتصويت فقط. هناك قانون بالطبع هو معمول به وساري المفعول، من يحق له أن يقوم بالتصويت على الرئيس المناسب له. هنا نؤكد على المهاجرين الذين هم لديهم الجنسية الأمريكية، وبالطبع هم حاصلون على جواز السفر الأمريكي. هؤلاء هم من يحق لهم قانونيا أن يقوموا بالتصويت على الرئيس المناسب لهم. أما بالنسبة للمهاجرين الذين هم مقيمون فقط بالجرين كارد فلا يحق لهم أن يقوموا بالتصويت. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن كما وضحنا بأن هاريس هي تشتغل على إقناع المهاجرين العرب الذين يحق لهم التصويت في الانتخابات الرئاسية. وأكيد هناك عرب من مختلف الجنسيات العربية يريدون نجاح المرشحة للرئاسة هاريس. وللتوضيح هناك ولاية ميشيغان بها جالية عربية كبيرة، وهناك ولاية بنسلفانيا كذلك بها جالية عربية مهمة، وهناك ولاية تكساس، ولاية نيوجيرسي، ولاية نيويورك، ولاية ويسكنسن.
فلوريدا وولاية أوهايو وولاية ديلاور، فيرجينيا، ولاية جورجيا، ولاية نورث كارولاينا وساوث كارولاينا، وولاية وايومينغ، ولاية كاليفورنيا، أريزونا، وداكوتا، ساوث داكوتا ونورث داكوتا، وولاية ماساسيبي، تينيسي، ولاية مونتانا، كانساس، نيفادا، كولورادو، إلينوي، أوهايو، أيداهو، كنتاكي، ولاية مان، وولاية كونتيكت، وولاية أنديانا، وولاية ماساتشوستس، وولاية نيو مكسيكو. واللائحة طويلة، إذن هناك 50 ولاية. بالطبع كل ولاية يحق لها أن تصوت على الرئيس الذي هو يناسب بالطبع أن يحكم الولايات المتحدة الأمريكية. وكما سبق أننا وضحنا، هناك تنافس ما بين ترامب وما بين هاريس، وهاريس لا زالت في تقدم بنقاط قليلة، وهذا إن دل يدل على أنه ممكن لهاريس أنها تفوز بالرئاسة الأمريكية. وبالطبع لن يتبقى إلا أشهر محسوبة، قد نحسبها في شهرين مستقبلا، وسوف تظهر نتائج الانتخابات الرئاسية. وبالطبع كل مهاجر منكم لديه رؤية مستقبلية عن الرئيس المناسب له. إذن الولايات 50 مصيرها هو بين قوسين: إما أن تحكم الولايات المتحدة من طرف الحزب الديمقراطي، أو ممكن أنها تحكم من طرف الحزب الجمهوري. بالطبع هاريس حزب ديمقراطي، إن فازت بالرئاسة فممكن سوف نجد تغييرا ملموسا وعلى الأرض، لأنه لديها الكفاءة والقدرة لتسيير الحكم داخليا وخارجيا بالولايات المتحدة. هذا واضح بحكم الثقة التي لديها، وتشمل العديد من الأشياء المهمة التي سبق لها أن طرحتها وأكدتها في منصبها الحالي، والذي لا زال وسوف ينتهي عند انتهاء الحكم الذي هو في عهدة الرئيس الحالي بايدن. وبالطبع هاريس هي نائبة الرئيس الحالي جو بايدن. ونؤكد بأنه رؤية هاريس عن الهجرة ليست متشابهة مع دونالد ترامب. بالنسبة لترامب، إذا تقلد الحكم وفاز بالانتخابات الرئاسية كحزب جمهوري للولايات المتحدة، فنظرته ومخططاته عن الهجرة هي مختلفة وبعيدة كل بعد عن نظرة هاريس لمستقبل الهجرة بالولايات المتحدة. وللتأكيد ترامب ممكن أن يقوم ببعض التغييرات التي تصب في فحوى الهجرة المختلفة، سواء هجرة شرعية أو غير شرعية، إلى الولايات المتحدة. ونؤكد على هذه التغييرات التي ممكن أن تدخل في مخططات ورؤية المستقبلية للرئيس دونالد ترامب، أي الرئيس السابق. في حالة فوزه ممكن أنه يقوم بتغيير نقاط تتعلق بفحوى قانون الهجرة الأمريكي. هنا نؤكد عن بعض التغييرات التي ممكن أن يقوم بها ترامب في حالة فوزه. أولا، فرض رسوم على طالبو اللجوء إلى الولايات المتحدة الأمريكية. لازم أداء رسوم طلب لجوء إلى أمريكا. كذلك ممكن أنه سوف يقوم بالتشديد على كل من هو مهاجر بأمريكا وهو يشتغل على تسوية وضعه. في حالة أنه رفض طلبه بأمريكا فعليه مغادرة الولايات المتحدة الأمريكية. كذلك هناك إجراءات أخرى تصب في فحوى قانون التغيير المتعلق بالهجرة إلى أمريكا عن لم الشمل المتعلق بالإخوة. كذلك هناك مخطط آخر ممكن أن يقوم به ترامب في حالة أنه فاز بالرئاسة، وهي زيادة رسوم الطلبات المقدمة
لدى مركز الهجرة والمواطنة USS. إذن كذلك هناك مخططات أخرى عن الجنسية الأمريكية ومخططات أخرى في حالة فوزه، والتي تتعلق بالملفات التي هي قيد الدراسة والمعالجة بالولايات المتحدة. وهنا نؤكد على الملفات التي تأخذ وقتا طويلا. كذلك هناك تشديد وتغيير قد يطرأ مستقبلا في حالة أنه الرئيس دونالد ترامب فاز بالرئاسة. وأكيد أنتم تعرفون بأنه لم شمل الإخوة يأخذ وقتا طويلا كمدة منتظرة وكدراسة للملف لدى مركز الهجرة والمواطنة ولدى ناشونال فيزا سنتر. وكذلك لا ننسى بأن لم شمل الأبناء يعني أقل أو فوق من 21 سنة المتزوجين كذلك يأخذ وقتا طويلا، بغض النظر عن لم شمل الوالدين لا يأخذ وقتا طويلا. بالنسبة لم شمل الأبناء الغير متزوجين سواء فوق أو تحت، هؤلاء لا يأخذ كذلك مدة منتظرة طويلة. وكذلك لم شمل الأزواج لا يأخذ وقتا طويلا. إذن الرؤى المستقبلية وكذلك المخططات لدى دونالد ترامب في حالة أنه فاز بالرئاسة، هناك تشديد وهناك أشياء ممكن أنها سوف تفرض من طرف ترامب في حالة أنه قاد أو حكم الولايات المتحدة الأمريكية، هذا في حالة فوزه. وبالطبع هنا لا يمكنه أن يغير هذه الأشياء ما بين عشية وضحاها، بل إذا أراد تغيير هذه الأشياء فهناك مجلس شيوخ وهناك كونغرس أمريكي، وبالطبع هناك وزارة الخارجية الأمريكية التي لديها يعني الصلاحية في كل ما هو صغير وكبير يتعلق بالهجرة، وكذلك الملفات التي هي مقدمة من تأشيرات مختلفة خارج الولايات المتحدة الأمريكية. إذن دونالد ترامب لا يمكنه يعني في وقت وجيز أن يغير أو يفرض أو يؤكد كل ما هو مخطط مستقبلا عن الهجرة والمهاجرة. وأكيد إن شاء الله مستقبلا سوف أقوم يعني بتنزيل برنامج سوف أوضح كل ما هو مهم عن الهجرة ومستقبل الهجرة في حالة أن الرئيس دونالد ترامب يعني فاز بالرئاسة. لأنه إذا أردنا أن نوضح لكم كل نقطة بالتفصيل والشرح فلازم وقت طويل. المهم أنا وضعتكم يعني في الصورة نقاط بالمختصر المفيد، وإن شاء الله في برنامج قادم سوف نشرح بالتفصيل كل نقطة بذاتها إن شاء الله. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وكذلك هناك رؤية أخرى ومخطط يركز عليه دونالد ترامب في حالة فوزه بخصوص الهجرة الغير الشرعية، أي لازم على كل من هو مهاجر غير شرعي مقيم بأمريكا، أي أنه مقيم إقامة غير قانونية، في حالة أنه سقط بيد السلطات الأمريكية فسوف يتم ترحيله على الفور لبلده الأم. هذا بالطبع للتأكيد في حالة أن دونالد ترامب فاز بالرئاسة. بالطبع قانون الترحيل من طرف السلطات الأمريكية للمهاجر الغير الشرعي بالولايات المتحدة هو ساري المفعول حاليا. بالطبع في عهدة بايدن هناك العديد من المهاجرين الغير الشرعيين قد رحلتهم السلطات الأمريكية. هذا قانون ساري المفعول، ولكن هنا نؤكد بأنه في حالة فاز ترامب فسوف نجد التشديد على أرض الواقع، وممكن القبض على كل من هو مهاجر غير شرعي بالولايات المتحدة وترحيله على الفور لبلده الأم. ولو أن هذا المهاجر لديه سنوات بالولايات المتحدة مقيم غير قانوني، ولكن للأسف هذا المهاجر يعتبر خارق لقانون الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية.
وهنا نؤكد فهو ملزم بمغادرة الولايات المتحدة الأمريكية طالت المدة أو قصرت. هذا تشديد كذلك يشتغل عليه كمخطط بالطبع الرئيس ترامب في حالة فوزه بالرئاسة. وبالطبع هناك مهاجرين غير شرعيين من مختلف الجنسيات، عرب ومن جنسيات أخرى، ونؤكد بأنهم ليس لديهم أوراق رسمية، وهنا نؤكد بأنهم ليس لديهم الإقامة الدائمة وتعنى بالجرين كارد، عكس الذين لديهم إقامة دائمة ولديهم جرين كارد. وممكن لبعض المهاجرين بالطبع قد تحصلوا على الجنسية الأمريكية. هؤلاء بالطبع لهم الحق كمهاجرين شرعيين، فقط هناك تغييرات قد يلمسها وتفرض على المهاجر في بعض الأشياء السالف ذكرها قبل قليل، والتي تتعلق بالرسوم المؤداة على طلبات الهجرة إلى غير ذلك. وهذه الأشياء سوف أوضحها لكم في برنامج قادم عن المهاجر الذي هو مقيم إقامة دائمة بالولايات المتحدة، سواء الذي لديه جرين كارد والذي مثلا لديه الجرين كارد وتحصل على الجنسية الأمريكية وهو مقيم، سواء من المهاجرين القدماء أو المهاجرين الجدد. أتمنى أن تكون هذه النقاط. ولا ننسى كذلك الذين هم مقدم لهم على الهجرة وهم مقبلون إلى الولايات المتحدة. بالطبع أكيد دونالد ترامب في حالة فاز بالرئاسة الأمريكية، رؤيته عن الهجرة الشرعية والغير الشرعية هي تختلف عن المخططات ورؤى كامالا هاريس في حالة فوزها. بالطبع لديها نظرتها المستقبلية عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء المهاجرين القدماء أو المهاجرين الجدد، والذين مستقبلا مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع هاريس أشارت ممكن لها أن تقوم يعني بتعديل قانون الهجرة المستقبلي للهجرة عامة إلى الولايات المتحدة. وهذا التعديل ممكن أنه هاريس تشتغل عليه على أرض الواقع، وبالطبع سوف نجده ملموسا مستقبلا في حالة أنها فازت بالرئاسة الأمريكية. إذن هنا وضحنا بأن دونالد ترامب وكامالا هاريس يختلفون من حيث يعني السياسة المستقبلية التي تتعلق برؤى وكذلك المخططات. وهذا كذلك سوف نتطرق له مستقبلا بالتفصيل خطوة بخطوة إلى أن نصل إلى موعد من هو الفائز بالانتخابات الرئاسية. ولن يتبقى كما سبق الذكر إلا أشهر محسوبة نحسبها في 60 يوما. إذن لن يتبقى إلا أشهر قليلة، وإن شاء الله سوف تظهر نتائج من سوف يحكم الولايات المتحدة الأمريكية. وإن يهمكم الأمر ممكن أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة. بالطبع هذه التعليق هي تهمنا، وبالطبع سوف نشاركها مع المتابعين للقناة، سواء المهاجرين الذين هم بأمريكا شرعيين أو غير شرعيين، وكذلك سوف نشاركها مع الإخوة الذين هم مقبلون على الهجرة مستقبلا إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.